السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. كنتواجدوا بمدينة تمارة وبالضبط حي البيعات قرب مسجد الرضوان، ها هو قدامكم. وكنحاول نبين لكم بلاصة بالضبط فين كاينة هاد الإقامة. هادي إقامة راه محروسة، العساس، ال syndic، عندك بليصة ديالك في الكراج titré. ها نتوما شوفوا الحي نقي بزاف. ان شاء الله نهار غتجيو تبغيو ديروا المعاينة ديالكم راه غادي تشوفوا كل شيء بعينيكم. الشقة كاينه في الطابق الاول، جوج واجهات، المساحة ديالها 70 متر، قريب لك جميع انواع زعما ال transport، قريب لك اي حاجة بغيتيها قريبه لك من هنا، الحوانات، الجزار، اي حاجة بغيتيها كاينه قريبه من هنا. الدار مشمشه مزيان، مهويه، ما فيها حتى شي مشكل. غتدخل وغتسكن، يعني فهمتي، هنا غادي تدخل وغتسكن، ما عندك حتى شي مشكل. مع المدخل الرئيسي اللي من كاين صالون مصيب بالكبس، les spots، ممكن خاصك انت ديك الساعة بغيتي تزيد شي تريه ولا شي بوله، فهمتي، كيبقى داك الشيء، كتبقى ديك الاختيارات ديالكم. صباغه خيال، يعني مصيب الزليج مخدوم مزيان. كاين واحد الاطلاله زوينة هنايا، يعني اللي كنحاول نجيب لكم شقق في المتناول، يعني شقق باثمنه جد مناسبة مع هذا الغلاء اللي كاين دابا. مدينة تماره تصلحات مزيان، ما بقاش فيها دور الصفيح، يعني كتنقى بواحد الدرجة لا ما تصورش. مدينة تماره غادي تولي مدينة، اش غادي نقول لك، حتى هي غتولي بحالها بحال الرباط من الناحية ديال الاسعار، غادي تولي لا اله الا الله وصافي. هنا كاين المطبخ، يعني ممكن كفكرة انك تقدر تزيد مثلا واحد البلاكار فوق لا بغيتي، عندك la buanderie ديالك ممكن تنشر فيها، اي ممكن تطلع للسطح، عندك بليصه ديالك في السطح. كاينين غير ثلاثة ديال الطوابق يعني في العمارة، كل عمارة فيها ثلاثة ديال الطوابق. الاطلاله زوينة، شوفوا تبارك الله الاطلاله شحال زوينة، الامن والامان، النقاء، الهواء الجميل. يعني اش غادي نقول لك، شقه يعني في المتناول. هنا سميتو، هنايا كاين الغرفة على اليسار، هاد الغرفة على اليسار هنا. اي باش كاين واحد القضية اخرى بغيت ننبه عليها، انه هاد الشقة هادي عندك جوج بيوت فيهم بلاكارات. انا بعض المرات كتدخل لشي شقه ما كتلقاش البلاكارات، هنا عندك البلاكارات اسيدي، فهمتي. La finition زوينة، يعني ملي غادي تدخل ما عندك كما تنقول ما عندك ما تصلح الا لا بغيتي انت تبدل شي حاجة ديرها انت على ذوقك. الصباغه نقيقيه. هنا كما كتشوفوا هنا على اليسار كاين الدوش، كاين لافابو هنا قدامك، وعلى اليمين كاين طواليط، يعني كما كتشوفوا معايا هنايا. الزليج، انا كنحاول نوريكم كلشي، كنحاول نبين لكم اي حاجة كاينه باش ديك الساعة الا عجباتك تواصل معايا، الرقم الطاير اسفله ونعطيك الرقم ديال مالك الشقة. بالنسبة للثمن هو قابل للتفاوض، الثمن الاولي هو 74 مليون قابله للتفاوض، 74 مليون قابله للتفاوض. ديك الساعة كما تنقول منك المول الدار، نعطيك النمرة ديالو وتفاوض معاه. ديك الساعة انا نصيفط لك ال localisation وكل شيء. غالبا انا حاولت نوريكم هذيك chambre حتى هي الاطلاله ديالها بحال الاطلاله ديال هذه، بحال الاطلاله ديال الصالون. وصلنا للنهاية ديال الفيديو اعزائي المشاهدين، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. عندك دار، فيلا، شقه او محل تجاري وبغيتي تبيعه ومازال ما لقيتيش الشاري، كتقلبوا على عقار البيع ومازال ما لقيتوش داكشي اللي كتقلبوا عليه، عندكم مشروع تجاري او شركة وبغيتوا تطوروا خدمة التسويق والاشهار، شنو كتسناو؟ اتصلوا بيا دابا. مرحبا بكم معنا اعزائي المشاهدين بحله جديده، معكم بدر مرواني اختصاصي في التسويق العقاري والاشهار وكذلك المشاريع. فريق العمل غادي يقوم بحملات اعلانية وفيديو احترافي العقار ديالكم او المشروع ديالكم باش تحصلوا على نتيجة ايجابية واللي ترضيك. هذا الفيديو موجه لك كشخص باغي يبيع او كيقلب على عقار ايضا، ولا كنتي وكيل عقاري او وكالة عقارية ممكن تكون بيناتنا شراكة وتبادل المشاريع. ايوا شنو كتسناو؟ تواصلوا معايا دابا على الرقم الظاهر اسفله، سواء عن طريق مكالمة او واتساب، باش نتفاهموا على طريقه العمل وشروط البيع. وما تنساوش تابوناو في قناة يوتيوب في الرابط الفيديو باش يوصلكم الجديد عن طريق عقارات ومشاريع وايضا نصائح وبودكاستات. وشكرا لكم على المشاهده.